السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوانا الكرام، تابع كانون جي 3415 عندك خطأ بي 07. كيف تثبت المشكلة هذه؟ بشرح لك طريقة اليوم. أول شيء تضغط الزر إيقاف تشغيل عشان أفصل الكهرباء تضغط الزر هذه ولا تخلي الزر إلين تضغط 5 مرات. هذه مثلا تضغط الزر هذه ولا تخلي يد فوق، تضغط 5 مرات زر الغاء 1 2 3 4 5 وتخليها زر هذه. بعد ما يصير ثابت تضغط زر هذه 4 مرات وثم تضغط الزر كهرباء 2 3 4 وكهرباء. بعدين 3 مرة 1 2 3 وكهرباء. بعدين 5 مرات 3 4 5 وكهرباء 0 0 0 ثم طفي الزر